عسلامة يا جماعة، صحة شربتكم. إن شاء الله عيدكم مبروك وكل عام وانتم حيين بألف خير. باهي كالعادة دونك باش نكملوا الخدمة متاعنا في سيت اي كوميرس. دونك نمشيو لل سي دو بون. فوالا سي دو بون دوسي لاراغون 3W، ولهنا نمشيو للاي كوميرس وكالعادة باش نحلو الدوسي اي كوميرس متاعنا بالفي اس كود. باهي دونك في لي فيديو بليتو في الفيديو اللي فات دونك خدمنا لاجو نتاع البرودوي بالنسبه للادمينستراتور هنا. دونك ادمين سلاش كونيكسيون باش نحطو الميل تاع الادمينستراتور. نمشيو للداتابيز اوكي ادمين داتا، وباش نهزو الايميل متاع الادمين والمود باس تاع الادمين ادمين وكونيكتي لهنا. فوالا دونك هذا البروفيل نتاع الادمينستراتور. دونك ما عملنا فيه حتى شيء، جوست افيشينا الاسم نتاع الادمين لهنا. عملنا الكاتيجوري لاجو دونك الكرود كامل نتاع الكاتيجوري لاجو سبريسيون موديفيكاسيون. بالنسبه للبرودوي دونك عملنا جوست لاجو. وبالنسبه لبقيه لي فونكسيون اللي هما موديفي و سبريمي بريسك نفس الميثود مع كيما الكاتيجوري. معناها مانيش باش نعاود نخدم نفس الحاجات. دونك مانيش نعاود نخدم الموديفي و سبريمي نتاع البرودوي. لهنا باش نتعدى لحاجه اخرى. دونك كان لاحظنا في الكايد شارج نتاعنا دونك l'administrateur donc يفاليدي لي كونت فيزيتور. اش معناها يفاليدي؟ دونك باش نرجع جوست للكايد شارج باش نفكركم شويه. به دونك لهنا فوالا وين بالضبط وين فوالا دونك sachant qu'un utilisateur est caractérisé par nom, prénom, email, mot de passe, téléphone, état. دونك l'état هذه قلنا يا اما لي فالور نتاعها يا اما 0 يا اما 1. دونك 0 هو الكونت فاليدي par 0 pour un compte non validé par l'administrateur ou 1 pour un compte utilisateur validé. اش معناها الادمينستراتور لهنا باش يفاليدي لي كونت فيزيتور نتاعنا. معناها الكونت هذاك فيزيتور ما يبدا فاليدي كان كي يبدا ديجا تصيروا الفاليداسيون من الكونت ادمينستراتور نتاعي. دونك بار ديفو كي انا نعمل انسكريبسيون اون طونك فيزيتور دونك ليتا نتاعي نتاع الفيزيتور نتاعي لهنا كنرجع. دونك ليتا كيما قاعدين تشوفوا لهنا ليتا 0. دونك لهنا شنو باش يصير؟ لازمني لهنا في الكاستمرز باش نفيشي الليست نتاع لي فيزيتور نتاعي الكل. ولهنا باش نلقى بوطون فاليدي اتيليزاتور باش نبدل ليتا نتاعو ولا باش نفاليدي الاتيليزاتور هذاك باش ينجم يعمل ديزاكسيون مثلا نتاع يكوموندي ولا ينجم يعمل حاجات نتاع الحاجات في السيت نتاعنا كان ما يبدا فاليدي. دونك شنو باش تعمل لك البوطون هذيك؟ دونك كي باش نكليكي انا على البوطون هذيك فاليدي دونك باش تمشي لليتا في الباز دوني لهنا نتاع اليوزر معين وتردها ملي كانت 0 تردها 1. دونك تجي لهنا دونك ليتاب الاولى شناهي؟ دونك لازمني نجي لهنا لازم نجيب الساعة الليست بتاع لي فيزيتور اللي عندي في الداتابيس اللي ليتا نتاعهم ديجا ماهيش فاليدي. دونك نجي لهنا باش نعمل في وسط الدوسي ادمين هذا باش نعمل دوسي جديد باش نسميه بار اكزومبل فيزيتور. اوكي وفي الفيزيتور لهنا كالعادة عندي ليست .php. شنو فيها الليست هذيك؟ فيها الليست نتاع لي فيزيتور نتاعي. باهي دونك الليست هذه باش ناخذو كيما الكاتيجوري. دونك باش نمشي للليست نتاع الكاتيجوري لهنا ناخذ منها الكود نتاعها كنترول A كنترول C باش نكوبي الكود اللي موجود في الليست نتاع الكاتيجوري ونجي لهنا في الفيزيتور ونحطو لهنا كنترول V. باهي وباش نعمل لي موديفيكاسيون في الباج نتاعي. باهي دونك باش نرجع لهنا. باهي دونك بالنسبه لهنا get all category هذه باش نبدلها الفونكسيون ونردها تجيب لي لي زيتيليزاتور نتاعي. دونك باش نعمل اول حاجه قبل كل شيء باش نجي لهنا باش نمشي لل ANC لهنا functions
ولهنا باش نصنع فونكسيون تجيب لي لي فيزيتور نتاعي اللي في السيت نتاعي الكل. دونك لهنا شنو باش نسميها functions function باش نسميها get all users. باهي دونك الجيت اول يوزرز هذيك كالعادة أول إتاب هي لاشين دو كونيكسيون تاعنا كنترول في، ومن بعد الروكيت، ومن بعد الريزولتا، ومن بعد نرجع الريزولتا. دونك باش نكوبي البارتي تاع الروكيت والريزولتا دونك من هذا فوالا، من هذا من الزوز اوكي فوالا لهنا. وباش نبدل في الروكيت نتاعي دونك سيلكت étoile from administrateur هي ريالمون from utilisateur visitor التابل نتاعنا. وير شنو انا واناهم اللي فيزيتور اللي باش نجيبهم التابل نتاعي اللي ليتا نتاعهم ماهمش فاليدي. دونك اللي ليتا نتاعهم ايكال زيرو معناها لي زيتيليزاتور الجدد. دونك نجي لهنا اللي ايتا ايكال زيرو. دونك ايتا select étoile from visitor where eta égale 0 هكاكا باش يجيب لي لي زيتيليزاتور اللي جايين جدد والا مازالوا كيعملوا الانسكريبسيون والا لي كونت نتاعهم ماهمش فاليدي. باهي دونك باش نجي لهنا شنو باش نعمل؟ باش نعمل دولار user ايجال دولار ريزولتا وفيتش. لهنا بالطبيعة فيتش all. علاش فيتش اول؟ خاطر لهنا برشا معناها برشا فيزيتورات لهنا مانيش باش نجيب فيزيتور بركا باش نجيبهم الكل. دونك لهنا نعمل فيتش اول. باهي ونرجع لهنا نعمل ريتيرن باش نرجعهم هيك لي زيتيليزاتور هذوكم اللي جبتهم من الباز باش نرجعهم. دونك ريتيرن يوزر. باهي سي بون. هذه الفونكسيون اسمها جيت اول يوزر. باش نجي لهنا نعمل كنترول سي باش نهز الاسم تاع الفونكسيون لهنا. باهي باش نجي لهنا باش نحط هذيك الفونكسيون فوالا دونك جيت اول يوزر. ولهنا ما عادش كاتيجوري باش يوليو بار اكزومبل فيزيتور اللي هما الليست نتاع لي فيزيتور نتاع الكل باش نجيبهم بالفونكسيون جيت اول يوزر اللي خدمناها توا. باهي توا باش نجي لهنا شنو باش نعمل في بلاصة ليست دي فيزيتور. دونك لهنا باش تولي ليست دي فيزيتور اوكي. باهي ما عنديش اجو لهنا دونك باش نحي الموديل هذاك نتاع لاجو مانيش باش نزيد يوتيليزاتور. باهي باهي دونك لهنا نحيهم لي ميساج هذا الكل. نحي الميساج بالواحد بالواحد جست باش نخلي ميساج برك. دونك باش نخلي واحدة برك من لي ميساج نتاعي اوكي. لهنا التابلو دونك لهنا في بلاصة كاتيجوري باش تولي فيزيتور. ولهنا بار اكزومبل فيزيتور اوكي. لهنا الفيزيتور هذه هي التابل نتاعنا لهنا، والفيزيتور الثانية هي كل شون في وسط التابل. باهي سي بون. هنا عندي الموديل تاع لاجو باش نحيه والموديل. باهي نبدا بالموديل تاع لاجو هذا الموديل اوكي. وزادا الموديل نتاع الموديفيكاسيون خاطر ما عنديش موديفيكاسيون لهنا دونك باش نحي زادا الموديل تاع الموديفيكاسيون اوكي. ونزادا نحي الفوريتش هذي فوالا. باهي سي بون. دونك هذا هما لي موديفيكاسيون بريسك. باهي ولهنا دونك مازالت دونك لهنا باش نحيو البوطون هذي سيبريمي باش نحيوها. ولهنا الموديفيكاسيون لهنا باش تولي اسمها البوطون ماهيش موديفيكاسيون باش تولي اسمها فاليدي. دونك نجي لهنا في بلاصة موديفي باش تولي فاليدي اوكي. وباش نحي الداتا توغل موديل والداتا زادا تارجت اوكي. باهي لهنا باش الدولار سي هذا دونك باش نجي لهنا شنو باش نعمل دولار اي اللي هي الاندكس نتاعي فوالا اي بلس بلس. الاي هذه زيرو نحيها ما عادش حاجتي بها خاطر ديجا ديكلاريتها لهنا وباش تاخد الاندكس نتاع
التابلو فيزيتور متاعنا. فلا هكايا لهنا دونك شنو عندي دولار فيزيتور. فلا هنا نفس الشيء. باهي شنو باش نفيشي من الفيزيتور لهنا متاعنا؟ نمشي للتابل لهنا باش نشوف تابل فيزيتور. عندي النوم البرينوم والايميل. باهي دونك لهنا شنو باش نعملو؟ باش نفيشيو النوم لو برينوم النوم والايميل. ايميل اوكي. نجم نزيدو لهنا ابار النوم نزيدو نفيشيو لو برينوم. اوكي لهنا برينوم. باهي دونك نجيو لهنا دونك نوم برينوم ولهنا ايميل وهذيك بطبيعتها باش تبقى اكسيون. باهي دونك هذا من لي موديفيكاسيون تاعي. اوكي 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 سي بون مريقل. باهي بقى شنو بقى؟ لازمني نعمل اليو ار ال اللي يهز للباج ليست هذيا فيزيتور ليست. دونك باش نمشي للتمبليت لهنا وباش نمشي للباج نافيغاسيون وباش نعمل اللين متاعها. باهي دونك اللين هو كاستمر. دونك باش نجي لهنا في اليوزر غاديكا باش نحط http وباش نهز هذا نفسه الهوست متاعي. اوكي كنترول سي كنترول في هذا الهوست وما عادش ادمين سلاش بروفيل باش تولي فيزيتور سلاش ليست وبالطبيعة ادمين زاد لهنا ما ننساش. دونك ادمين سلاش فيزيتور سلاش ليست بوان بي اش بي. نجي لهنا نرفريشي. اوكي دونك توا كي نكليكي على كاستمرز لهنا يهزني للليست نتاع لي فيزيتور نتاعي اللي ليطا نتاعهم كما قلنا اللي هما ماهمش فاليدي. دونك نورمالمون لهنا كي باش نكليكي فاليدي شنو باش يصير؟ باش نمشي لليطا نتاع الفيزيتور هذا اللي هو الايميل نتاعو هذا ahmed@gmail.com اللي هو هذا. ناخذ نبدلو ليطا نتاعو نردها اوكي دونك باش نعملو لاكسيون نتاع الفاليداسيون هذيك. نمشي للليست نتاعي نجي لهنا اوكي في الليست. دونك باش نعمل لهنا في href ايجال validé.php ولهنا في الفاليدي لازمني نعطي الاي دي لهنا باش نجم نبدل ليتيليزاتور هذا. دونك لازمني الاي دي نتاعو. دونك فاليدي ونعدي لهنا اي دي ايجال شنو هو؟ ايجال فيزيتور دو اي دي. فوالا باهي دونك هذه البوطون فاليدي باش تهزني للفيشي validé.php وتبعث مع الفيشي هذاك الاي دي نتاع الفيزيتور نتاعنا. اوكي دونك نجي لهنا وباش نعمل شنو؟ باش نعمل فيشي فاليدي. دونك في وسط الفيزيتور دونك لهنا في وسط الفيزيتور الدوسي فيزيتور باش نجي لهنا نعمل فيشي validé.php. اوكي دونك في validé.php باش نجي نخدم الكود نتاعي نحل PHP لهنا. اوكي شنو باش يصير لهنا؟ اول حاجه باش ناخذ الاي دي. دونك الاي دي نتاع الفيزيتور كيفاش ناخذو هذاك؟ انا بعثته في اليو ار ال. دونك باش ناخذو لازم دولار get دو شنو سميتو انا هذا. نرجع لهنا الليست نتاعي هو سميتو اي دي. دونك ما بين الدولار ما بين الاكوالات نتاع الدولار جيت لهنا باش نحط الاي دي هذاك. اوكي دونك خذيت الاي دي نتاع الفيزيتور. توا شنو باش نعمل؟ باش نلانسي الروكيت اللي هي دولار. قبل الروكيت نتاعي لازمني لاشين دو كونيكسيون، لازمني نصنع الكونيكسيون على الداتابيز. دونك نرجع لهنا نمشي بار اكزومبل للباج برودوي، نمشي للاجو نتاع الباج برودوي ونجي لهنا بار اكزومبل باش ناخذ فوالا. دونك لازمني نعمل لاشين دو كونيكسيون.
نعمل هكايا، ناخذ هذه لاشين دو كونيكسيون، نجي في الفاليدي كنترول في اللي هي لاشين دو كونيكسيون، هي الفونكسيون كونيكت. وين موجوده الفونكسيون كونيكت؟ موجوده في الفانكشن بوان بي اتش بي، لازمني نكلوديها ساعه ومن بعد الكون هذيك. اوكي توا لازمني نصنع الروكيت نتاعي. دونك روكيت ايجال شنو؟ ايجال ابديت. انا باش نبدل ابديت شنو؟ ابديت اسم التابل اسمه فيزيتور. اوكي سيت شنو باش نبدل في التابل فيزيتور هذاك؟ باش نبدل ليتا. شنو باش نردها؟ باش نعطيها الفالور جديد اللي هو ان. وير هنا لازمني الكونديسيون. وير شنو؟ وير اي دي ايجال الاي دي نتاع الفيزيتور نتاعي، الاي دي فيزيتور نتاعي. فوالا فوالا هذه الروكيت نتاعي. دونك الروكيت شنو ابديت. ابديت شنو؟ ابديت التابل فيزيتور سيت لهنا بدل لي شنو باش تبدل لي ليتا، ردها لي ان وين بالضبط؟ وين الاي دي ايجال الاي دي نتاع الفيزيتور اللي جبناه في اليورل نتاعنا. باهي توا لازمني ليكزيكسيون تاع الروكيت. دونك لهنا دولار ريزلت ايجال دولار كون دو query دو دولار روكيت. باهي لهنا if إذا كان سي بون خدمة الروكيت هذيك result شنو باش يصير وقتها؟ عمل لي header location de point list point php. دونك هزني رجعني للباج ليست، ومع الباج ليست هذيك شنو لهنا اش تعمل؟ validé egal اوكي. مع كي ترجعني للباج ليست لهنا رجع لي فاريابل اسمه validé فيه اوكي باش نعرف اللي سي بون صارت الفاليداسيون نتاع الفيزيتور هذاك. اوكي إلز لهنا سينو اذا كان صارت مشكلة دونك ايكو erreur de validation. باهي سي بون. دونك هذه هي الفاليدي بون بي اتش بي سي بون. باهي دونك لهنا اذا كان بدل لي ليتا هذيك سي بون فاليدي لي ليتيليزاتور نتاعي، دونك باش يرجع لي للباج ليست بون بي اتش بي. وفي الليست هذيك عندي يبعث لي معها فاريابل اسمه فاليدي ايجال اوكي. دونك باش نجي لهنا نرجع للليست نتاعي، نمشيو للميساج اللي خليناه قبيله، نجي لهنا دونك نكتب في بلاصة اجو دونك باش تولي فاليدي لهنا. واذا كان الفاليدي ايجال اوكي شنو الميساج نتاعي؟ فيزيتور validé avec succès. Voilà. Ben, c'est bon. هذا les modifications تاعي. دونك نورمالمون انا توا كان نكليك على بوطون فاليدي وتصير الفاليداسيون هكايا، نكليكي فاليدي فوالا utilisateur validé avec succès. والليست لهنا الليست نتاع لي فيزيتور نتاعي ما عادش فيها حتى utilisateur. علاش؟ خاطر احنا في الباز دوني لهنا نتاعنا قلنا له جيب لنا الليست نتاع لي فيزيتور اللي ليتا نتاعهم ايجال زيرو، ولهنا كان لاحظتوا ليتا نتاع ليتيليزاتور نتاعنا هذا ولات دونك الليسته باش تولي فارغه. نرجعوا لهنا دونك باش نعمل ديكونيكسيون، ولا من غير ما نعمل ديكونيكسيون باش نحاول نحل السيت نتاعي في اونجل بريفي. اوكي نعمل ديكونيكسيون من هنا. باهي وباش نحاول نصنع انا كونت فيزيتور جديد وباش نحاول نكتيفي. دونك نجي لهنا مش كونيكسيون ريجستر باغ اكزومبل، ولهنا باش نجي باغ اكزومبل نعمل يوزر 1 النوم تيست برينوم تيست التليفون هكايا، والمود باس من 1 ل 9 باغ اكزومبل، ونعمل سوفغاردي. فوالا سي بون زادني اليوزر نتاعي. دونك نجي لهنا كان ريفريشي الباج هذه نتاع الكاستمرز نتاعي. فوالا هذا اليوزر نتاعي، الايميل نتاعو user@gmail.com، النوع برينوم تيست، ولهنا البوطون فاليدي باش نفاليدي ليتيليزاتور هذا. دونك نرجع لهنا نثبت في الباز دوني نتاعي. فوالا نريفريشي عندي ليتيليزاتور القديم اللي اسمه احمد اللي فاليديتو، واليتيليزاتور الجديد اللي مازالت ليتا نتاعو مش فاليدي. دونك نجي لهنا مره اخرى باش نعاود نفاليدي ليتيليزاتور هذايا. فوالا نقول لي
فيزيتور فاليدي افيك سكسي، ولهنا نرجع لهنا كنريفريشي فوالا حتى هذا ولات ليطا نتاعو فوالا. دونك هذا هو البروسيس دو فاليداسيون دي فيزيتور في الكونت ادمينستراتور. هذا هو فيديو اليوم. كالعادة كان عندكم دي رومارك ولا عندكم أسئلة ولا عندكم حاجة تنجموا تسألوهم لي في لي كومنتير، سينو نشوفوكم إن شاء الله غدوة في فيديو آخر.